كابتن اسامه، فرحه الاعضاء برضو بالمكسب على الزمالك حلوه طبعا، يعني في حاجات كده بتبقى معلمه، وخصوصا لما النتيجه بتكون كبيره قوي. طب معناه الزمالك 6 معلمه، 5 معلمه، يعني ايه بتضحك على ايه يا عم؟ دي اغنيه دي يا كابتن، انا 6 معلمه دي اغنيه دي احنا ماشيين كويس يا بلبل انا عاملها انت معلم خلاص ماشي خلاص يا عم ماشي يا جدع. طيب انت اللي بتجر شكل يعني.